بونسوار ميز élèves، كنتمنى تكونوا بخير. دونك هنايا عندنا ريفيزيون. كيف ما كتشوفوا هنا ريفيزيون. في لي كومونتير ديالكم لقيت بزاف بغيتو مراجعه شامله يعني الدروس كاملين كيف ما قلتوا لي في لي كومونتير، كيف ما خدمتي مع الثامنه والتاسعه يعني عطيتيهم جميع ديال التمارين. حتى دابا غادي نخدم معكم جميع ديال التمارين. مثلا درس واحد عندكم حطيت فيه شي جوج ولا ثلاثه ديال التمارين بطرق مختلفه، يعني كل درس قريته حطيت فيه التمارين بزاف. يعني الاستاذ لما حط لك بهذه الطريقه غادي يحط لك بهذه الطريقه. دونك هنا كيف ما كتشوفوا عندنا مجموعه ديال التمارين. نبداو التمرين الاول بلا ما نطولوا، نبداو ليكزارسيس الاول. هنا شنو عندنا في السؤال؟ قال لك conjugue les verbes entre parenthèses au temps demandé. غادي نكونجيغيوها عندنا افعال في لو طون دوموندي، يعني طون دوموندي هما اللي عطاو لينا يعني الزمن المطلوب هما عطاونا. نشوفوا الاولى، الجمله الاولى شنو قال لك؟ لا برينسيس عندنا اتر فاش عندنا هذا الزمن المطلوب هنا قال لك ها هو فاش في لامبارفي. اذا خصكم تكونوا ضابطين. دابا نخدموا هي التمارين ولكن الدرس ديال لامبارفي وباسي سامبل راه خدمته معكم، نخلي لكم يعني في صندوق الوصف. فاحنا كنديروا غير التمارين. ترجع انت تراجع مزيان الكونجيغيزون باش تعرف دابا عندنا لا كونجيغيزون حيت قريتو اتر وقريتو افوار في لامبارفي وباسي سامبل ولي فيرب الاخرين. دونك هنا لا برينسيس نصرفها فاش في لامبارفي اتر. اذا لا برينسيس اول حاجه كاين اللي ما كيعرفش انا ضمير غنصرف بعدا. ها هو حافظ اتر جيتي تو ايتي il était nous étions vous étiez ils étaient، ولكن ما عرفش فاش يصرف لا برينسيس. اذا لا برينسيس الاميره وحده وكاينه معانا ما كاينش معانا اذا ضمير. اذا لا برينسيس هي ال، اذا انا خصني نصرف فاش في ال سون اس il était. دونك انا شنو غادي نديرو؟ هي elle était. دونك دوزيام فراز هنايا دوزيام شنو عندنا؟ il avoir. دونك ها هي il avait. troisième les garçons aider. اذا فاش غنصرفوها؟ في الباسي سامبل. غنصرفو هنايا في الباسي سامبل. اذا خصك تكون ضابط لا كونجيغيزون ديال الباسي سامبل، راه التمارين فيهم كونجيغيزون. اذا خصك تكون حافظ كونجيغيزون كيف ما قلت لكم راني خادمه ديجا الكونجيغيزون. دايره واحد الفيديو كيفاش تصرف باسي سامبل بواحد الطريقه سهله حتى نخليه لكم في صندوق الوصف. دونك دابا نشوفوا ايدي. دابا حنا نخدموا الكونجيغيزون. الاساسي هو تعرفوا غير الطريقه كيفاش غادي يعطيونا، غادي يعطيوكم امتحان. المهم عندنا كونجيغيزون. هنا شوفوا معايا التمرين الثاني هذا خدمناه كان عندنا في ليفر ودابا على شكل تمرين. قال لك كومبليت باغ. غادا نملأ هذا الفراغ باغ باش اما اتر اما افوار، يعني اما اتر اما افوار. باش نعرف انا ندير اتر ولا غادي ندير افوار مع هاد لي الكلمات ولا لي زادجيكتيف؟ اولا باش تعرف اتر هي انا وافوار هو عندي. اذا نشوفوا بور، كلمه بور خوف. شنو نقول؟ اتر بور انا خوف، ولا عنقول عندي الخوف يعني في الخوف افوار. اذا عنقول افوار، ما نقولش انا هو الخلعه. افوار. دونك هنايا عندنا افوار. نشوفوا اتر دابا. هنا عندك اوغ فرحان، عادي نقول انا فرحان يعني اتر اوغ. ولا كتقول شي واحد كون يعني فرحان، يعني اتر هي كون فرحان. اذا هنا نقدروا نستعملوا اتر. اذا نشوفوا دابا ليكزارسيس 3. قال لك كلاس لي زادجيكتيف سوليني دون لو طابلو سي دسو. هاد لو طابلو هذا اللي عندنا لتحت شنو غندير فيه؟ قال لك هاد لي زادجيكتيف سوليني. شنو هاد لي زادجيكتيف سوليني؟ هاد الاولى كتبان لكم ايمابل نعت، غنرتبو في الطابلو. ونوف شنو هي ايمابل؟ هي شي حاجه محبوبه يعني شخص محبوب. دي فيتمون نوف، نوف هي جداد. ان نوم فور هي قوي. هاد لو طابلو شنو فيه؟ حنا دابا نتوما باش تعلموا الوصف قرينا درس ديالاش بورتري فيزيك. ملي كنبغي نوصف البورتري فيزيك الجسد ديال الشخص يعني نوصف المظهر، يعني المظهر الخارجي لي زيو لو ني لا بوش اتسيتيرا. هنا المورال يعني تو سكي انفيزيبل، داكشي اللي ما كيبانش ليا الكاركتير ديال الشخص كي داير هو من الداخل قبيح اوغو فرحان، يعني شي حاجه اللي هي اصلا ما كتبانش ليا ولكن الشخصيه ديالو.
وعندنا هنا لا توني فيستيمونتير الحوايج. اذا نشوفوا الجمله الاولى ان غارسون ايمابل طفل محبوب. هذه واش نديروها في فيزيك؟ واش على وقف قدامي غادي يبان لي هو غارسون ايمابل؟ هذا راه هو محبوب يعني من طرف الجميع باش شخصيته. اذا ماشي مظهر، هذه ما كنوصفلوش فيزيك الجسد ديالو عينيه ولا يديه. دونك هذه بورتري مورال. الثانيه دي فيتمون نوف، هذه باينه حوايج جداد يعني ما كنوصفش الشخص، انا كنوصف له الحوايج ديالو. اذا نجي ندير هنا دي فيتمون نوف. بقات لي ان نون فور ادجيكتيف فور، فين نحط فور؟ هذه في الفيزيك الجسد ديالو راه ملي كنشوفو كي كيوقف شي واحد راه كيبان لك فور واش قوي ولا ماشي قوي. دونك هنا هادو بالنسبه للدرس ديال لادجيكتيف. يعطيكم هما ادجيكتيف وانت خصك ترتبو في الطابلو. اللي مع الفيزيك الجسد تحطو في الفيزيك، اللي مورال تحطو في مورال، الحوايج مع الحوايج. دونك هنا الطابلو الثاني شنو عندنا؟ كونجوغ. دابا خصك تكون ضابط هاد لا كونجوغيزون مزيان. شنو كونجوغ لي فيرب؟ هنا لي فيرب افوار و اتر فاش في لامبارفي، فاش اوطون. هنا فاش؟ هنا قال لك او بيرسون انديكي، يعني عطانا في الضمائر اللي هما حدهم لينا. عطاونا جو وعطاونا هنايا نو تحس منها فو، وهنايا عندنا إل. اذا نبداو باتر. دونك خصك تكون حافظ اتر ايتي tu étais. Donc هنا عندنا nous étions, vous étiez, ils ou bien elles étaient. conjugaison ضروري هادو خصك تكون حافظهم. دونك نقادوهم. شوفوا دابا هنايا avoir je l'auxiliaire avoir j'avais tu avais il avait. هادو ماشي شي حاجه صعيبه انك ما تحفظهاش وتضيع النقطه في الامتحان. nous avions, vous aviez, ils avaient. دونك انا شوفوا معايا هاد ليكزامبل طريقه كيفاش قال لك ابارتير دي زيكستري. يعطيكم مثلا هادشي عنده علاقه بالانشاء. هاد السؤال هذا ممكن يتحط لكم في الامتحان ديال البرودكسيون. ابارتير دي زيكستري سويفون عطاونا واحد لي زيكستري يعني واحد الجمل. ها هي الاولى، ها هي الثانيه، ها هي الثالثه، وعندنا لتحت الرابعه. هادو اللي هنايا الرابعه اتسع. المهم قال لك ابارتير دي زيكستري من هاد المقتطفات يعني واحد لي باراغراف. سولين شنو قال لك؟ سولين سطر على سو هاد لي زيكستري يعني اللي كوريسبون ا ان ديبي دو كونت، اللي هما كيعنيو ليا غير لو ديبي غنقرا، واللي هو عباره عن بدايه ديال الكونت غادي نسطر عليه. اذا نشوفوا الاولى يير. شوف ما كتعرفش فرونسي ياك وكا كتعرف تجاوب. كيفاش غادي دير؟ ان البدايه ديال الكونت باش كنبداو بإلي تيت اون فوا، ولا كنبداو بإلي يافي اون فوا ولا اوتر فوا، ولا كنبداو بكان يا ما كان. هادو هما اللي خدمتو بهم. اذا نتايا كبدايه عندك إلي تيت اون فوا، ما عندكش صافي ما تكمل الجمله، ما همك حتى شي حاجه. هو كسطر على انت تعود على طريقه السؤال. قالك سولين سو، هاي سولين سو كي كوريسبون اللي كيناسبو بدايه ديال الكونت. بدايه ما فيهاش إلي تيت اون فوا، ما فيهاش اوتر فوا، ما فيهاش إلي يافي اوتر فوا، فات شي حاجه. دونك هي البارح. انا ملي كنعاود شي قصه خياليه كونت ما غاديش نقول البارح، كنعطي واحد الزمن ما نعرف كان يا ما كان، يعني ما كنحددش الزمان. اذا الاولى لا. الثانيه هي فيها اوتر فوا. il y avait un grand château en verre قصر. ما نكملش صافي. ما كان انا قلت لكم الاساسي هو تشوف البديه فيها اوتر فوا فيها. اذا هذه هي اللي غنسطر عليها. قالك سطر على الجمله اللي كتعني ليا. دونك انا غادي نديرها بلون اخر. المهم السؤال كيقول لك سطر عليها نتوما باش ما نتعطلش. enfin واخيرا enfin واخيرا. انا كنبدا القصه ديالي باخيرا، ما نبداش باخيرا بلا ما نكمل. كاش فرونسي ربي نعرف الاولى بلا ما نكمل صافي فوت نهبط للثالثه. هاي باش باديه الي تيت اون فوا صافي بالزربه بحال كتشوف الي تيت اون فوا طير عليها. الي تيت اون فوا هادي شنو؟ صافي بلا ما نكمل الجمله اللي كيقول لك اللي كتلاق لي البدايه كونت. صافي عندي الي تيت اون فوا راني مأكد. ها هي هنا شنو عندنا؟ il y avait autrefois حتى هي كان يا ما كان. يعني دونك عندنا autrefois il était une fois و il y avait autrefois.
هادو هما اللي كنبدا بهم لو كونت. هذه هي البديه. نتوما تسطروا عليهم السؤال واسطر عليهم انا باش تكونوا هكا واضحه. هنا السؤال هذا قال لك سولين عاوتاني سطر لي زانديكاتور دو طون، مؤشر الزمن. ها هو لي زانديكاتور دو طون، حيت نتوما كتقراو هذيك الكلمه مكان راه انديكاتور دو طون. قال لك عتسطر لي مؤشر الزمن، شي حاجه كدل على الزمن. اي اونكور لي زانديكاتور ديالاش دو ليو، ديال المكان. شفتوا عتسطر على مؤشر ديال كيحدد لي الزمن، وعتسطر على مؤشر كيحدد لي المكان. نقراو الجمله الاولى ونشوفوا شنو فيها. سوري لي زانديكاتور دو طون، قال لك المؤشر الزمن غنسطروا عليهم، وديال المكان غندوروا عليهم. اونتور يعني غدور عليهم. نقراو الاولى ونشوفوا واش فيها بعد الزمان ولا مكان. il acheva la lecture du chapitre puis alla se coucher. puis اذا قال لك مشى هو il acheva سالا القرايه ديال الشابيتر ديال اللي كيقرا، ومن بعد puis على سو كوشي. هاد بوي هادي من بعد شنو كتحدد لي؟ ومن بعد كتحدد لي الزمان، يعني من بعد غدير واحد الحاجه. دونك هنا بوي راه انديكاتور ديال اج دو طون. قال لك سطر عليها، احنا سطرنا عليها. نختاروا هاد السطوره هادو واضحين. هنا الثانيه ادغوات على اليمين، près de la cheminée، قرب لا شوميني il se trouve le lit. دونك انا شنو كيحدد ليا؟ مكان. ادغوات ملي كيقول لي يمين يسار هادي شنو؟ مكان. اذا قال لك هنا اونتور، غادي تدوروا عليها باش انا مابقاش نقلب انا ندور عليها. ها انا درتها بهذا اللون هذا الصفر. بخي حتى هي مكان، قربه كتحدد ليا. وحتى الفيرب هذا حتى لو فيرب هذا انديكاتور، ولكن المهم كيحدد ليا حتى هو المكان. هادو تسطر وهادو اللي بالصفر دوروا عليهم هنايا باش تفهم السؤال وصافي. نتوما دوروا عليهم. هنا الجمله اللي بقات شي بان ليا ما كيبانش ليكم، دونك دابا مزيان. il l'avait rencontré la veille. تلاقات ولا تلاقاه l'avait rencontré la veille à cet endroit précis، في هذا المكان المحدد endroit. اذا هنا شنو عندي لا في كتحدد لي يعني الليله ديال البارح، كتحدد لي شنو؟ كتحدد لي الزمان انديكاتور دو طون، اذا غنسطر عليها. وعندي قال لك في هذا سيت اندروا هذا المكان، اذا اندروا مكان كتحدد لي المكان سيت اندروا بريسي. شوفوا السؤال الاخر. قال لك relève la formule qui introduit ce compte. relève la formule qui introduit ce compte. نقرا عطاكم تكست بحال هكا هاد الباراغراف. قال لك عتجبد لي منها شنو نجبد من هاد الباراغراف؟ لا فورمول عباره كي انترودوي سو كونت اللي كتبداو بها لو كونت. انا باش كنبدا لو كونت؟ كنبدا بإلى تيت اون فوا. اذا لا داعي تقرا. قال لك جبد لي لا فورمول كي انترودوي، عقلوا غير على السؤال. لا فورمول هي العباره كي انترودوي سو كونت. اذا العباره اللي كنبدا بها انا لو كونت ديالي هي إلى تيت اون فوا. قال لك جبدها نجبدوها. المهم هي العبارة اللي كنبداو بها لو كونت. السؤال هنا عن كونجوغي. فين هو السؤال؟ طاير. هنا عن كونجوغي الي و بارتير فاش؟ في الباسي سامبل. السؤال راه كان باسي سامبل هنا غير مع يكون طار ماشي مشى. المهم نصرفو فاش؟ في الباسي سامبل. درنا اترو افوار وبيلا في لامبارفي، دابا في الباسي سامبل. اذا الي في الباسي سامبل هو جالي. خصكم تحفظوا، انا راه خدمت معكم فيديو كونجوغينا تيرمينيزون ديالو هي اي. جالي الي tu alla as il alla nous allâmes vous allâtes. هنا الأطية فيها شابو. هنا il allèrent.
هنا بارتير. دونك هنا الكونجيغيزون راه سباسي سامبل ما ساهلش باش كونجيغي. خدمت معكم داك الطابلو غادي نحطو لكم الا بغيتو تراجعوه باش تعرف كيفاش غادي تكونجيغي. ما يمكنش نتايا غادي تكونجيغي لي فيرب كاملين ولا تقول انا نحفظ كاملين. كاينه قاعده كتطبقها، الا طبقتيها صافي غتولي تعرف تكونجيغي. اذا نشوفوا بارتير. بارتير هو فيرب ديال التروازيام جروب. تروازيام جروب اذا تيرمينيزون هو اي اس ديال التروازيام جروب. عندنا ثلاثه ديال التيرمينيزون. بارتير غيتكونجوغا مع راه شرحت لكم. المهم دابا باش نخدمو مطولوش. جو بارتي اي اس، tu parti is, il partit it, nous partîmes, vous partîtes, وعندنا ils partirent. إلا حفظتي terminaison تعرف تكونجيغي بها لي فيرب. دونك هنا عندنا سؤال آخر. complète la phrase. هنا شنو complète la phrase par les indicateurs de temps convenable. عطاونا واحد جوج لي فراز قالك نعمروهم باش بهاد المؤشرات الكونفينابل المناسبه. شنو هما هاد المؤشرات المناسبه؟ هما عطاونا سودان هي فجأة، ان جور واحد نهار، الى تيس اون فوا كان يا ما كان، ودوما غدا. غنقرا الجمله ونشوف شنو يناسب معاها، واش فجأة، واش واحد نهار، كان يا ما كان. اذا نقراو لا بروميير فراز. هنا شي حاجة. un prince واحد الأمير qui habitait dans un grand château avec ses parents. هنا شنو غنقول؟ يلاه كيعرفوا لنا بهذا الامير. البدايه راه شنو غنقول هنايا؟ واحد الامير كيعيش في شاطو، يعني شنو كان يا ما كان. اذا شنو غندير هنايا؟ غندير il était une fois. راه يلاه كيهضروا لنا اللي يلاه البدايه. باش عرفت البدايه يلاه كيقولوا لنا هما فين عايش. il était une fois. المهم طارت صارت شي. دونك هاي المهم صافي فيه نبقى نقلب ونقاد. نتوما راه فاهمين دابا. il était une fois. اذا شنو ندير هنايا؟ il était une fois un prince واحد الامير عايش وما عايش. عايش مع والديه avec ses parents. ها شنو ندير هنا؟ il voulait aller à la forêt pour chasser. بغى يمشي للغابه باش يصيد. شنو غنقول؟ دوما. شنو هما لانديكاتور دو طون اللي عطاوني هنايا انا نستعمل؟ قال لك دوما. شنو غنقول؟ غدا بغى يمشي. ما عندناش حنا دوما. انا ما يمكنش نكتب دوما. علاش؟ حيت القصه كلها ماضي، ما يكونش نهضر في المستقبل. دونك il était une fois درتها. سودا غنقول فجاه، ما كاينش شي حاجه مفاجئه. واحد النهار بغى يمشي للغابه عادي. اذا غندير ان جور. انا باش كنبغي ندخل ليفينمون اناتوندو، ولا كنبغي ندخل لاكسيون، كندير ان جور او ماتان اتسيتيرا. دونك هنا شنو ندير؟ ان جور واحد النهار بغى يمشي يصيد. دونك هنا شنو عندنا؟ هنا غيكون عندنا تغيير الاحداث. ملي كندير ان جور اذا كندخلوا لي بيريبيتي ولا لي زاكسيون. هنا شنو عندنا في الطابلو؟ هنا كونجوغ لي فيرب او باسي سامبل. عاوتاني غنكونجوغو في الباسي سامبل. انا كنعطيكم بزاف ديال الباسي سامبل باش تشوفوا كاع لي فيرب. هنا عندنا فينير. je finis. finir de deuxième groupe. terminaison is, it, im, it, ir. هادو هما لي terminaisons. donc je finis. غنصرفوه في elle finit. nous finîmes. vous finîtes. دونك هذاك كونجيغيزون. نقولها ونعاودها. خصكم تضبطوا الكونجيغيزون. خليكم داك لا فيديو الا نسيت ما حطيتوش كتبوا لي في لي كومونتير باش نحطوه. دونك هنا عندنا بارلي. هذا ديال بروميي جروب. تيرمينيزون بروميي جروب ا اي ا اس ا ام، يعني ا ام او اس ات ار. دونك je parlais, tu
دونك هنا عندنا il part parla nous parlâmes vous parlâtes. هنا هاد التمرين هذا سوجي، هذا سوجي ديال برودكسيون اكريت، حتى هو دخلته هنا كتبته. قال لك هذا يقدر يعطيكم استاذ وغادي يعطيه لكم حيت قريتوا الوصف، ضروري غادي يعطيكم سوجي. يعطيكم لا ديسكريبسيون في البرودكسيون اكريت، هذا انك زائد تكتب لو ديبي ديال لو كونت، البدايه ديال الكونت. هنا شنو كيقول لك السؤال؟ il y a sûrement une personne، قال لك ضروري شي بيرسون qui a produit sur toi un effet ou une personne qui a marqué ton enfance. المهم قالك شي بيرسون اللي بقيتي عاقل عليه ولا تماركالك في لونفونس ديالك، في الطفوله ديالك. من بعد شنو قالك؟ في دير وصفه اون ديسكريبسيون فيزيك، وصف فيزيك، مورال، فيستيمونتير، يعني وصف له الفيزيك المظهر الخارجي ديالو، المورال الشخصيه ديالو، والفيستيمونتير والحوايج ديالو شنو كيلبس. هذا اللي بصفه. هنا عطيتكم اكزامبل لو كونتور. انا عطيتكم اكزامبل ديال لو كونتور، يعني الراوي اللي كيكون مثلا في جامع الفنا كيبدا يعاود القصص وداك الشيء. هنايا لو كونتور ايتي ان نوم دون 50 داني، عنده مثلا حوالي 50 عام. ميزورون دونك انا اللي بغيت نعطي مثلا متر و70 متر و80، ما نكتبش كاع انا شحال، ما نكتب حتى شي حاجه اللي بغيت. هذه هي معلومات زعما اي حاجه عطيتها راه اضافيه مزيانه. بلوتو مانس، هذا ها هو مانس يعني البورتري شنو فيزيك، كيبان ليا ضعيف. مانس يعني بورتري فيزيك، انا عطيت البورتري فيزيك. الي تي فيتو دون جلابه نوار، ها دخلت الحوايج دابا. هو راه قالك دير لي ديسكريبسيون فيزيك ومورال وفيستيمونتير، ماشي ضروري نرتبهم. ندخل المورال نقول كلمه، نهبط الفيستيمونتير، يعني داكشي يكون مخلط ليا في الباراغراف ماشي مرتبين. تنسالي من الفيزيك عاد ندوز المورال عاد لا، هكا كتجي ما تجي زوينه. نعطيها وحده هكا مانس وندخل الفيستيمونتير ونرجع مثلا الفيزيك وهي غادا. الى تي فيتو دون جلابه نوار، لابس جلابه نوار، دو بابوش جون، بابوش يعني داك البلغم صفرا. il paraissait un homme d'une grande sagesse، كيبان انه واحد الراجل d'une grande sagesse يعني عنده حكمه، sagesse. يعني هنايا شنو كنعطي المورال ديالو، يعني كيفاش داير، يعني كيفاش المظهر حتى المظهر ديالو. ريسبكتيو محترم، ها المورال يعني من الداخل ديالو، المورال ديالو هو انسان محترم. اونيت صادق. دخلنا دابا سميتو للفيزيك. سي شوفو غري سي شوفو غريزونون étaient rares et cachés، جايه من غري يعني من عاطي الكري. étaient rares يعني ما كاينش، ماشي زعما شعر قوي، غار يعني قليل. كاشي سو ان شابو، مدرقه بواحد لو شابو دو باي مارون. باي هو داك ديال القصب اللي كيكونوا دايرينهم. الى ان فيزاج مانس، عنده واحد لو فيزاج مانس ضعيف. بال شاحب اي اوفال يعني شكل بيضاوي. سيزيو سون غرون، عينيه غرون كبار. بروفون يعني غارقين. et faible montre qu'il éprouve une grande lassitude، يعني فابل ضعيف وكيبين من عينو راه فيه الارهاق والملل والقهره وكل شيء. مي سون غرون موستاش، وعنده واحد لو غرون موستاش. كاش ان بون سورير، مدرج له الابتسامه ديالو. سون فيزاج غيدي، فيه تجاعيد. الى اون بوتيت بارب، وعنده لا بارب اللحيه، اون بوتيت بارب. دونك هذا لا ديسكريبسيون اللي عطيتكم، حفظوها وديروها في الامتحان. complète les phrases suivantes par les verbes être ou avoir à l'imparfait. دابا هنا شنو هذا تمرين مغير. دابا عطاونا جمله وخصني انا نشوف واش غادي ندير فيها être ولا avoir. هذا حتى هو كنا خدمناه في واحد الدرس. اذا باش نعرف انا ندير avoir ولا غادي ندير être. هنا لا في دو روا، لا في دو روا belle et gracieuse. être هي اللي بغيت نوصف انا شنو. انا دخلنا être ou avoir في لا ديسكريبسيون. être يعني كنوصفها يعني كامله، اسبي جينيرال، هي بصفه عامه. نقول طويله، قصيره، غليظه، زوينه، يعني كنبغي نوصف بصفه عامه كنستعمل اتر. افوار ملي كنبغي نحدد. افي عندها لو فيزاج، كنحدد لو نو. بلون افي لي شوفو، يعني كنحدد واحد الشيء عندها. افي عندها واحد الشيء يعني لي زيو هذه، وعاد كنوصفهم. اما اتر كنوصف بصفه عامه، يعني لاسبي جينيرال بصفه عامه. شنو هي لا في دو روا؟ شوفوا معايا لا في دو روا، البنت ديال لو روا الملك. بيل اي غراسيوز،
يعني شنو الوصفه كامله هي كي دايره كل اسبي كامل ديالها، الهيئه العامه كامله ديالها هي بال. اذا غندير اتر بار لي فيرب اتر على امبارفي. اذا خصني نصرف، يعني ندير ايتي هنا ايتي. دونك هنا الثانيه بي سي جو، لي جو ديالها يعني الحناك ديالها غوز، غوز كوم اون فلور. اذا شنو غندير ايتي ولا غندير افوار. سي جو، سي جو ايتي، نوصف لي جو، ما قلتش انا il avait des jours. دونك سي جو ايتي. وهنا لي جو هما جمع، خصني ندير ايتي ا اي ان تي يعني بلوريال. هنا غنوصف شي ال دي شوفو، عندها الشعر، عاد نوصفو كيداير دوغي. اذا هنا غنستعمل افوار، ال افي. دونك نشوفو دابا تمرين اخر. هذا اخر تمرين بقى لينا. ديكري ان بيرسوناج دو طون شوا، قال لك وصف شخص من الاختيار ديالك سيلون لي ستركتور سويفونت. يعني الاستاذ عطاك واحد لا ستركتور وانت خصك تتبع عليها. اذا نتايا عطاك هنا لو نون، خصك دير اسم زائد فيرب اتر لامبارفي، يعني هو اتر لامبارفي ايتي. مثلا درتي الاسم هو احمد، غدير فيرب اتر لامبارفي هو ايتي، احمد ايتي، وتوصفو ادجيكتيف يعني وصف اللي بغيتي. مثلا هنا نديرو اكزامبل. دونك هنا احمد ونديرو ايتي ونوصف قالك باي حاجه بغيت شي مخربق. احمد ايتي احمد ايتي. نوصف اما فالوريزون زوين اما خايب اللي بغيت. مثلا ايتي ماشا قبيح، المهم انا وصفته. هنا عطاونا دابا عاوتاني نون زائد ندير شي سميه زائد فيرب افوار. فاش هو في لامبارفي يعني نقول مثلا ليلى فيرب افوار عندها نو، شنو هذا الاسم اللي عندها؟ مثلا لي زيو، انا نقول العينين، كنعطي واحد شي، ولا نقول عندها شي حاجه نو شوميز قميجه، المهم اي حاجه كنقول داك الاسم اللي عندها. عاد كنجي هنايا في لادجيكتيف عاد كنجي كنوصفو. اذا ندير هنايا ندير كريمه افي une chemise par exemple، ولا ندير تاع des yeux une chemise، ولا ندير la description physique avec des yeux noirs. شي حاجه اللي ساهله ديروها ما تعمقوش بزاف. دونك هذا هو ليكزارسيس ديالنا. مازال غادي نخدم معكم ان شاء الله امتحانات. بالنسبه للباسي سامبل كيف ما قلت لكم غادي نخليه لكم في صندوق الوصف.